اكفخ لها. صار، ايش قد تريد؟ يلا اكفخ لها. تمام. رون 4. محرك ايش قد هاي؟ 6؟ 6 SXT. شباب مثلك. اي نعم. محرك 6، خليني مضخم صوت. نعم. رسالتك انت كشاب هم تقدر تسوي مثلهم. صح. مو؟ يعني واحد ليش يجيب المسبه لروحه؟ رحم الله والديك. صح لو لا؟ وهاي ثانيا عالم. ناس مرضى. ناس أكو مرضى، ناس تعبانة، رحم اكو الله. عالم يعني من تمشي من بصفة بها سكر، بها شيء، اذا تفز يعني هذا خطا هذا يعني. بارك الله فيك. دائما احنا هذا الصواب. دائماً كلام الحلول المرتب. يعني هاي عالم انت بشارع طفل، والله ذاك اليوم حاله هنا قدامي رجال داس وبنيه بها صرع، لزمها الصرع يعني. شوف. الله شاهد، وقام يدعي عليهم. اخوان اهل السيارات المحوره صايرين مصدر ازعاج، اسمع. صح. عيد هاي السالفه، عيدها رجاء لطفا. واحدة بها صرع هنا وابو سيارة داس، بحيث البنية ظلت تبكي وترجف، والرجال قال الله ينتقم منهم، الله لا ينطيهم. يعني هاي مع الاسف. ظلت وقعدت تبكي على البنية. نتمنى من كل اخ، من كل سائق، يعني هاي الظاهرة ما حلوة بصراحة. اي والله سيدي. شكرا جزيلا. اشكرك الله والديك. يلا اكفخ لها. بعد انت شاب، شباب المثلك هسه عندهم سيارات رياضية. نعم سيدي. مخلين مضخم صوت، صايرين مصدر ازعاج للعالم، شنو رسالتك لهم؟ هسه انت وياك طفل، اذا تفوت من يمك هاي وحده من هذين السيارات، الطفل هذا يفس، يصير بلا سامح الله مرض معين او يفز، يعني شنو ذنب هذا الطفل؟ شنو رسالتك انت؟ طبعا سيدي العزيز، هم مفتهمين انه السيارة الرياضية تكون صوت وتكون اوفرات وتكون نعم. يعني زين شنو السيارة ذنب الرياضية- العالم؟ العالم شنو ذنبها؟ طبعا سيدي، فشي مو حلو يعني انه صوت وبطناشات بكل مكان. صايرين ويتفحطوا. مصدر ازعاج العالم لو طبعا لا؟ سيدي، طبعا مصدر ازعاج، مثلا هاي العوائل اللي قاعدة يعني أكيد، مكانات، خاصة بالحدائق، يعني يجون يم الحدائق، يم العوائل. ما حدائق زين بالافرع. نعم سيدي. ساعات ورا 12 بالوحدة بالليل يفوتون بالافرع يسوون صوت. صحيح سيدي. على كل شكرا جزيلا. على راسي. حياك الله، توكل. الله يساعدك. حبيبي. كفخه. يلا دوس. صدق؟ حال بلادي ما خليه على ال sport. على ال sport؟ اي خليه على ال sport. يلا هسه. لا كلها لا. تمام. رسالتك للسواق اللي مخلين مضخم صوت، صايرين مصدر ازعاج للناس. والله انا عندي سؤال واحد، هو من خلى مضخم الصوت غير شيء بالسيارة؟ لا هو تزويد، هو مو فد تزويد. نعم. زين حتى يزيد القوة بس الحصانيه مصدر للسيارة. ازعاج. مجرد انه مصدر ازعاج. خالف تعرف. بالضبط. وبصراحة يعني هي اشوفها ظاهره مو حضارية. احنا كشباب مرات قاعدين بكافيه، مرات قاعدين بمطعم، من يفوت ويسوي هذا الصوت والناس يعني تترحم له مثلا؟ لا والله بالعكس، يجيب الحكي المو زين لاهله ولنفسه. بارك الله فيك، عزيزي. شكرا جزيلا. يا مرحبا. الله يساعدك. تسلم. يلا كفخه. ما بي أسوي. بعد؟ صوت تمام. عادي ما مخليه أسوي. ها؟ صوت عادي ما يعني مخليه. ما مخلي لي صار اصلا مضخم؟ لا، لا. خليه على ال sport. ما بي اصلا، ما اعرف شلون أخليه. هسه بالله تمام. بالله لا بعد اكو صوت. لا كامل اكفخ. عادي، ماكينة عادية. لا اكو صوت، جاي اسمع صوت، اكو إيه، صوت. شوفه. اطبق سيارتك، خليني اشوف الصالة مالتها، اطبقها. السلام عليكم. عليكم السلام. سيارتك يا لون؟ وين السؤال غير الشنويه؟ محدد عيون السيد. شنو هاي لزقه؟ شنو هاي؟ اي سيدي والله لزقه. ادري لزقه، منو قال لك الزق عليها؟ هي لونها اسود. والله سيدي شكلك اشتريته وهيك. مفروض لون اسود، ما يصير لزقه. تمام. عيون السيدي. كفخه قوية. لا قوية كفخه. والله عيدها مرة اخرى. بعد. يعني انت شو تحس من هيجي صوت وانت تمشي بالشارع؟ والله سيدي انا ضد هذا الشيء. ها؟ انا ضد هذا الشيء. ضد هذا الشيء، لعد شلون انت مشتري جديد لازم؟ اي والله مشتري جديد. اي ليش ما تبدل يا اخي؟ والله ترى سيدي دخلت شكلك. المفرزه بعد. اكيد والله لا دخلت يعني المفرزه راح نتخذ وياك اجراءات قانونية. واحنا وياك بهذا الشيء ويعني المفروض أكيد. قبل لا اني اقول لك انت من يمك تحاسب نفسك. سيدي شكلك العيد اخذته، يعني ما لحقت حتى كل شيء. صار لك جد مشتري انت؟ صار لي تقريبا 5 ايام. سنوية باسمك؟ سنوية نعم. اعطيني اجازتك. ايوه. اطبق سيارتك قدام، اطبق سيارتك قدام، يلا اطبق سيارتك قدام. اطبق قدام قدام. بەڕێزان خۆشەویستان، لێرەدا دینە کۆتایی بەرنامەی ئەمڕۆمان. تا دیدارێکی تر بەخواتان دەسپێرم، خواتان لەگەڵ.